رتل بصورة قاف القرآن واقرأ قراءات من التبيان. حبل متين مد من رب السماء فسما إلى العلياء بالإنسان. هو للقلوب ربيعها وجلاؤها وملاذها من قسوة الأحزان. وهو الغنى والنور والذكر الذي يسقي القلوب حلاوة الإيمان. هو شافع ومشفع لمن اصطفى رب الورى من حامل القرآن. الحافظون الماهرون تعاهدوا آياته متشابها ومثاني. قالوا نرتله ب7 أحرف أكرم بجمع مثقل الميزان. هم خير أمتنا وأشراف الملا وهم الحماة وعدة الأوطان. رتل بصورة قاف القرآن واقرأ قراءات من التبيان. حبل متين مد من رب السماء فسما إلى العلياء بالإنسان. هو للقلوب ربيعها وجلاؤها وملاذها من قسوة الأحزان. وهو الغنى والنور والذكر الذي يسقي القلوب حلاوة الإيمان. الحمد لله الكريم بفضله